جاسم واقف عليهم. ها جاسم، جاسم بيهم. يا اخي هذا موتته بالعباس. يا هو. علوش. نجحتي؟ وعلى. يلا لهلك، يشتغل لو ما يشتغل؟ ها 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 جاسم على راحتك. هذا مستوي ولا لا؟ ما شاء الله شباب، حار شوية حار. ايه يخبل والله يخبل. هاي بدون ما نشوف لنا واحد نضوقه. هاي نريد ناكل، اجانا علوش شكو. اكثر اثنين تستمتع. اكثر اثنين، اما اكثر اثنين مظلومين بالموكب انا وكرار. ما شاء الله هذا الريزو عليه سحب مو طبيعي، ما جاي يلحقون. الله شاء فقار فقار، شلون الريزو اليوم؟ عباس مفوق. يمكن احسن اكله وزعناها، يعني بساعة مشت، بساعة مشت. هذا شنو؟ تمر لاكتين اليوم عن خير من الله. ها. هذا اليوم التمر والتين والفواكه كله بحساب بعض. ما يقصر ان شاء الله. من الصبح انا جاسم ابو ميلاد دور لنا حلال. ابو ميلاد اليوم صغار كبار. هاي غطى وحده، غطى وحده شيء. ايه حسون تعب منها. هاي غير ماسك، حط كمية وايد بساعة. هذا مو ما الله يومية تشتغل، اليوم ما تشتغل. اليوم عباس كلش تعبان. استراحة. بس كنت هنا محتار وتعبان. مأجورين مأجورين ان شاء الله. يا الله، واليوم على العصير اليوم قوام والله. والله حيلك حبيبي. شنو اليوم؟ اليوم كله بطيخ طبيعي. كله بطيخ طبيعي. بس بطيخ لو اكو غير شيء؟ لا لا ان شاء الله اليوم بس بطيخ، يعني يوميا. ولبن وش اسمه؟ لبن ورا البطيخ، ورا البطيخ يعني بالليل. لبن وطاطي. بالضبط. والله ايش قد كمية مال بطيخ؟ هاي البطيخ، هاي الكمية. خير من الله. ما شاء الله ما شاء الله. هذا شنو شغلته هذا؟ يسوي سماعات. يسوي سماعات ماشي. تصنيع السماعات طازجه. بعده منعس. بعدها نايم نايم. يلا يلا سلطان. حتجي كهرباء على ما شغل المولد. طبنهم برجع هاي سوالف. ادري هذا اخر الجيس هذا من البارحة اليوم يشتغل. من البارحة اليوم. هاي هنا مدقات ثلج، ترتيبات وغير. ها رضاوي لا تخدم ولا شيء، بس تاكل. عمو عيلها. شنو هو؟ ما خلوني. ما يخلونك؟ ابو يخافون عليك تحتري. وانا اشتغل. وانت؟ بس شوي شوي. وانت؟ والله صار ساعة، هذا جدا صار ساعة بس. شتي. حتى ايدي. والله شوف رضاوي شو مسوي. شو مسوي؟ شو مسوي؟ ها؟ جيب شيء غسل. بعدنا ما مخلصين، من غسل. عافية رضاوي. كسرنا الثلج وراح نودي له الخلاطات. يلا يا مصطفى جيبه. جيبه جيبه هذا الماي. شو تسوي ناولك علوش؟ تعبان من الحر، روح ناخذ شادر روح. حارة هنا الشمس موتتك. هذا البطيخ وهذا حسن الخباز الحلا. هذا حسن البطيخ. هذا ضد الحرارة. هذا ضد الحرارة. حلو السمط الصمطه. ساعدك ماجور ان شاء الله. شوف شوف شوف. تتحمل تتحمل. ايش بقى لي؟ 7 ايام 8 ايام ونخلص. تتحمل لو ما تتحمل؟ شلون ما تحمل ابو عبد الله الحسين؟ بارك الله فيك بارك الله فيك. وهذا العصير كله من الشجرة الخلاط. لا لازم غريمان غريمان. وصل. يلا قواك الله عيدا. والله حلو. وين الهمبرجر؟ لغينا اليوم قلبنا على اللحم. ما شاء الله. لعم هذا عراقي لو تركي؟ عراقي. كله عراقي درجه اولى. مال غنم. مال اليوم؟ مال اليوم. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله فيكم. شوف. بس شوف زوار ما يعني شنو خبز ما عندكم؟ خبز ماكو. لا والله. والله كان الصمون يطلع. ما جاي اللحم، ما جاي. ما جاي. راح يشبع. خليه يستوي زين هيدا. هلا هلا. علي وان شاء الله ماجورين وعلى هذا الحار وعلى هذا الخدمة. ما الله يومية تشتغل، اليوم ما تشتغل. اليوم عباس كلش تعبان. استراحة. بس كنت هنا محتار وتعبان. ماجورين ماجورين ان شاء الله. ها علوش وين رايح؟ لا تعبر ورا الشارع، روح لهاي ورا هاي الحسينية. والله دا القاك عابر يا علوش. شوف شوف. انا اذبحك من اخوي. يذبحك جاسم. لا تعبر، روح لهاي الحسينية مصطفى. عارف بدا طاط العصر اللبن موجود ولا لا؟ موجود لبن؟ لبن. هلا هلا لبن. بطيخ بارد. بطيخ بارد مو عصير. بطيخ بارد قبل مفول والله. عم انت معدل. والعباس. هذا معدل. يلا جاسم نسوي طاطل ونروح نسوي. يلا. يلا روح ويانا؟ شنو؟ جيب للصبح ولبن. والله تروح لو لا؟ وين نروح؟ يلا. بالسيارة. يلا هذا مال اللي قدام. تروح ويانا؟ وين اروح؟ جيب جبن و قليهن. روح ويانا. فاضل هو فاضل، الله يحبنا وجابنا هالزلمه. هذا خوش يشتغل، بارك الله فيك. شو يطق من اللحم؟ ما طقك ابو ها شباب، هذا سماك جيب جبن، ريوق باكر. جبن ولبن. جبن عرب وقمر عرب، لبن عرب. قمر عرب. ذاك يوم خوش سحقه يا وليد، انه كلبوا بيها ما قلت خبز بعجين. خبز بعجين. وكضوها على كضه، هسه جاسم هاي هم راح يكضونها عليه. لحمه بعجين. ها علوش الله يساعده، تعبان هاي وجهك منا ممرم شوي. راح هاي كلش انشحله جاسم؟ لا ما يشرحون. ليش؟ وحتى عيونهم من اذا جي اذا لقينا طبابة صفنه. ايه نسوي له مخدر. بخاخ مخدر والله. وهسه جبنا الجبن وطالعين للموكب. ابو ميلاد تاج راسي. عدد قليل لو زين. عباس انت شبه والله. ها؟ هسه بالقوه لقينا 10 كيلو. يعني باكر يحصلنا 40. باكر راح اجمع لكم هنا، وعقب باكر اسوي 20 كيلو 30 كيلو تعال اخذهم. 40 كيلو قلنا. اي قلت له باكر اريد 40 30. هو واللبن والروبه كله كلهن. ان شاء الله. لان ما يكفن يا راح نمشي بيهن امورنا، لان 10 كيلو وان شاء الله باكر نجيب كمية كبيرة يستاهلون الزوار. هذا ايش قريناه؟ ايه انا شايف هاي وين يصمون يخبر. مال عمارة. مال عمارة. مال الصيد هذا. مال من؟ مال الصيد. روح حبيبي اخذ هذا قبل للثلاجه. لا يخرب. إيه. روح ودي النوم، تعال اخذ هذا وديه بساعة. تعال لف ودي حطه قبل بالثلاجه المجمده. يلا اخوي ماجور صادق، ماجور حبيبي. بعد روح. عم انت شنو وين ما كان ادور عليك. خوش طاطا وخوش لبن، هلا بالزايد. يلا ابوي لبن. هلا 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 جواهم الله. هو زوار جاي يقول له طلع هذا. عازمكم على عشاء. يلا امشي. عازمني على قص. السماعة من قد ما تشتغل 24 ساعة صارت نصين، نصين صارت. هذا نص وهذا نص. حاطين موبايل جوا. شنو هاي السماعة؟ صار انفجار بطنه. من قد ما مشغلين السلام السماعة. عليكم شباب، طاطا حار مفول وحق العباس مفول. طاطا حار. هاي السماعة. عظم الله اجرك. والله هاي السماعة من قد ما تشتغل ليل النهارده هي شقت بطنها. يلا نطفوها ترتاح. هذا من الطاطلي، هذا راح يخلص الطاقة راح نحول على الشبس. قبل على الشبس. يلا اخوي حسن خلص من الطاقة نحول على الشبس. هذا يسوي تشيش. شنو تشيس؟ هاي غطا بالشيره ويحطنا. يلا اخوي يلا، لا تسوي محترق. نص سكاو نص سكاو. ها هيك طلعت؟ لا بعد شوي. غير بعد. بعد شوي. عاش ايدك. يلا حتى نحول على الشبس. يلا يلا. يلا اخوي حسن ولا يلا اختم لنا هذا الطاطلي الاخير حتى نحول على الشبس. جيب الشبس ابقى هنا ابو عباس. شوف الحكي الزين. يلا عيني يلا. مسنع وعلي مسنع. خليه يحمى خليه يحمى خليه يحمى خليه يحمى طي مجال. خليه يحمى حجي. حتى يصير مجال حسون، يصير مجال. بعد حط بعد. يلا ما يستوي. والله هواي حط. ديروا مالك غلط، لا تدير فرن. ها باوع. جيب الصينية مختلف. جيب الصينية جيب. شيل. اوف حسون حسون نوف حط كمية هواي. ما شاء الله ما شاء الله. حسون. يلا حسن يلا شيل. حول حسن. حول تغدا. حسون. يلا ها بلوه حسن حول هنا. يلا اخوي يلا يلا يلا. وهذا يحترق اذا هيك، هذا النادي هنا قليل. هاي مرتبه هاي عم، هاي مرتبه. هاي غطه واحدة يشيل كلهن. تعال حسن بهاي. هاي غطه واحدة يشيل. ايه حسون تعال منا. هاي غير مرتبه، حط كمية وايد بسرعة. هذا مو قبل. يلا اخوي بعد. ايه هو الزين هو الزين. بس طيب مجال طيب مجال هنا انت. يلا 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 يلا. صلوات على محمد. محمد. يلا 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 معجزه شنو؟ شوف ساعة يستوي. شو هذا؟ شوف تعال شوف. هاي حبه شنو ذهب ذهب ها؟ ذهب. شوف بس راح اسوي لك حركة. اوه خليه يخلص يلا خليه يخلص يلا. اوه خليه يكمل خليه يكمل كمان. مو خليه تجي الصينية خليه تجي الصينية ماكو صينية ماكو صينية. يلا ابو علي اقلب ابو علي. ما شاء الله بعد بعد دير بعد. واي واي واي. لا شوي. علي طلع طفح شوي. ها يلا يلا هاي. صلوات على محمد. شوف. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. يلا ابو بلاء، شيل شيل شيل، على راحتك على راحتك على راحتك. هاي الذبه مالتك بيها بركه. شايف السليه من تشمرها؟ هاي توكل 1000 نفر. 1000 نفر. على محمد وآل محمد. يلا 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 يلا، مستعجلين، يلا. هذا هاي كله، هذا كله شمرته. هذا شوف. كل هذا الصمون، انا عباس، كل هذا الصمون غير كل هيك بسرعة يستوي. ايوه، علشان خلصنا. ما تطلع ما تطلع، طلعت. هو هو، يلا طلعت. شيله شيله. شلون صارت؟ شيله، خلي. يا رب العالمين. يلا كرار، لا لا، كرار هواي، هذا هواي. هذا. روح، يلا اقلب اقلب اقلب. بارك الله فيك، بارك الله فيك. انت بس حرك، بس حرك. احترق كرار شباب، احترقت ايده. فردهم. ما في، صار لنا يومين، يوميا واحد يحترق. يلا فوق، بعد لازم خلي يودون هاي الصينيه، والله صار هواي. جبت علوش هنا، هذا الدوشة وهذا جبنا له، اي حجي، راح اجيب له بخاخ. إيه، جبت له انواع العلاج ما فاد وياه، راح اروح اجيب له بخاخ. هو قال هذا يقول لو يقلع لو يحشون هنا، فراح ادور لك بخاخ، اذا لقينا نسوي. ها؟ اي روح روح، لا انا اروح اذا لقيت. من الصبح انا جاسم ابو ميلاد دور لنا حلال. ابو ميلاد، شوف صغار كبار. والله بيك على قد 350. ها. تعال حيدر، تعال. هو جاسم يسرح بيه هسه. ما ليش ناخذ بعير؟ بعير؟ وين نبي نروح الليغة؟ ونروح نجيب. هنا. ليش البعير هنا؟ ليش؟ هو ادري على الكيالو يعني. لا لا، مو على الكيلو. ها. هي 100. انت اسعارها؟ انا اخذ لنا بعير؟ ناخذ بعير. ها هي صايرة، نشوف هسه اذا ما حصلنا طيارة نروح ناخذ بعير. اشترينا ثلاثة ابو ميلاد، ذن للمل السفرة. بالسفرة ذن ان شاء الله. 3 ايام، وان شاء الله السفرة بعد ايش قد، يومين لو 3؟ والله تقريبا 3. 3 ايام. 3 مسوي ناس، نريد نذبح نذبح. مال الحي ذن. مال الحي؟ لا عمي، مال كربلاء. مال الحي، هو قال مال الحي. ها، مو قال مال كربلاء. طيب انه بعد سوى البيت. يحبنا، يدري اليفات. مصطفى، شنو اليوم؟ ها؟ ريزو اليوم. ريزو؟ بعد صار هناك شنو؟ هاك لحم مالك. هناك لحم، نروح نستنى. ابو من ابو ميلاد. والله اليوم حميسه. حميسه، يعني راحت الهمبرجر وراحت ذيك اللحم. قال ليك اللغم. هسه اليوم حميسه. هسه اليوم حميسه وريزو. جواكم الله ابو علي، اليوم نحس نحس. الحميش احسن منهم بعد. هي خفيفة هاي الصمون. قصته. علوش قعدت، يلا بعد ابدي بالشغل ولا تظل تتختل، ناظر يومهم وش يحتاجون سويه. هاي زبالهم شنو؟ حار بارد. ها علوش، يلا نريد نخلص من هنا، نخلص من هنا حتى نبدا بالريزو. يا ابو علي، ما خلصتوا؟ ابو علي، ما خلصوا، نريد نوزع احنا بس هذا. يلا خلصوا خوصوا. ها صمون عندكم خير من الله حتى نبدا بالريزو شباب. هذا التمن جاهز، التمن جاهز، واللحم هم جاهز، والثاني يخلصون الجماعة حتى احنا نباشر، وذيك المقبلات كلها برا، والعصير جاهز، كله جاهز. من البس اسود وافتخر برفع الراس، خادم للحسين انحسب واتباع الناس، من البس اسود افتخر برفع الراس، خادم للحسين انحسب واتباع الناس، لعيون صيرا مو سهم. هذا الطباخ زين، هذا مصطفى، هذا. توكل على مصطفى. شنو هذا؟ شنو هذا؟ ريزو. ريزو، واحد عراق. واحد طويري. واحد عراق، واحد طويري، يستاهلون الزوار. انا ثاني. ما تروح لين. هاي خاتم جاي. لا لا لا. لا. اما روح روح. عقل. ها شنو الثلج؟ هذا الثلج الريزو لازم تبرده انه بترجع لنا. والله انا نطلع نكسب، روح شوفه تحت امه، تعطيني كرار واحد. بس كاكل. قوة حيلك حبيبي، باع باع. الصلصه راح تجهز. واحد عراق عم هاي الصلصه مال الريزو، ويا هو اللي سوى ابو ميلاد. عمي شنو هذا الوجه؟ شنو هذه الكياته؟ هذا شنو؟ تمر العنب. تمر ساكتين اليوم عم، خير من الله. ها. هذا اليوم التمر والتين والفواكه كله بحساب بعض. ما يقصر إن شاء الله. ابو عبد الله ان شاء الله. الحسين يحفظك ان شاء الله ابو عبد الله، ابو جميع عبد إن الله شاء الله وابو علي. خالد. الحسين يحفظك ان شاء جميع الله. ان شاء الله يا بعد قلبي. الله يهديك. جميع. الله يهديك، الله يحفظك. لبن موجود جاسم لو لا؟ لبن هي حتى لبن جاب. هلا. هذا السطر هذا. هلا، وين اللبن؟ هذا اللبن واحد بصري من البصره، هذا بعده ما مخلص شباب، هسه يخلطونه. هذا ابو علي والحجي هسه يخلطون اللبن. وهذا اللحم جاهز جاهز. يخبر والله يخبر، بعد نكسب بس تكمل الصلصه ان شاء الله ونوزع. هذا جاهز التمن، جاهز التمن، وهذا مصطفى الطباخ الاسطى، واحد عراق. خلي يجيب لنا صندوق عنب. يلا عيني. خلوه برا. خلي يجيب لنا الحلواني يا حسين. الحلواني عم، اليوم الحلواني ما بقى شيء بعد، بس التوزيع. هو هيك احسن، هيك احسن. روح مشي مشي مشي، روح. فرة فرة، داير ما يدور. برا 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 عزيزي برا. داير ما يدور، ما ياكلون حسون. هو يعرفونها. الحسين ما ياكلون، ايش فيه؟ لا لا، ينوتل، هو ينخبط بالخاشوقه. هاي الصلصه مالته طيبه كلش. ينخبط بالخاشوقه وينوتل. مشي مشي حسين، مشي مثل ما قلت. شو اسمه؟ معجون صغير، عصير من العصير المن. ماكو عصير أكو. البيتزا، بيتزا، تعال شوف البيتزا. نروح للبيتزا شباب، اليوم عارقين هالجماعه. وين هي؟ بيتزا لحم بعجين، ترتيبات فول. بعد بس حق احنا ما نريد نطب يمكم انتم عم الطباخين، الله يساعدكم. وينه؟ هنا ماكو صوت، يحسب صوت عالي بس العجين. هذا العجين شنو هو؟ للبيتزا. على ما نخليه شويه يرتاح. وين هسه، وين المواد مالتها؟ المواد مالتي هاي بعد. مضبوطه لو بعدها؟ هاي الصلصه ذيك. قواك الله حسون، قواك الله، الله يساعدك على هذا الحر. هاي شنو هاي؟ الصلصه مال البيتزا. هاي صلصه مال لحم العجين. مال انت لا تخبط، اعطينا مجال. هذا اللحم العجين، هذا اللحم. الحكي مسنع. صوت بس عالي شوية. والحكي مسنع. بس هي شويه حاره، ما اقدر احكي من الحر. الله يساعدكم والله، حتى هاي المبرده ما في، هاي المبرده هيك شباب. والحسين ترى هاي بس كفر. بس كفر. طبعاً. عم شباب، حاره الحراره هنا، يمكن 50. 3 ملايين. لا لا، نقول 50 هنا. لا والله درجه الحراره 3 ملايين. هذا الفرن وهذا فرن وهذا البخار، ويعني كأنه موبايل اخليها اتصور بيه قل درجه الحراره. ايش قد درجه الحراره؟ 50. 50. والله فوق ال 50 انا الله عندي. يساعدكم. الله مأجورين. مزعل. والله وما قصرتوا. موبايل الدوهه مالتي قبل وحده من ورا الحراره، من ورا الحراره. إيه، روح حطه بالثلاجه، روح. خذ لك فاصل، خذ لك فاصل نص ساعه وتعال. قبل ذولا اول ما نخلص نجيكم. تعالوا لهنا. ان شاء الله. راح العنب، راح اللبن، كله صعدناه شباب. والريزو زين. هذا قار، قواك الله، شلون الريزو؟ والعباس واحد عراق. والزوار شو يقولون علي الزوار؟ شو ما ياخذون؟ ما شاء الله ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل. ما شاء الله، انا هنا اللي تقرا انا وجاسم ومصطفى والجماعه بوجههم يوزع، انا ود ما بوجههم اول ما طلع طلعوا. الشغل مستمر، هاي الشغل ان شاء الله رايح الى الزوار. روح مصطفى اخوي، روح مشيها فقال، روح وياهم والله انت تمشي. والله شو اسوي، ما جاي انت يلحقون. تمشي، انت تمشي. العباس ما جاي يمشي. هو شوي هذا طيب وشيء جديد. هذا حج الريزو. الريزو. هاي. لحم بعجين هسه راح شوي. إنه- الكبار ما يرغبونه، عندنا كناتين وعنب ورطب. المقلة هاي المقبلات. مقبلات، وهاي شوف. هذا الزلمه راح يسوي لكم اكله ما صاير. جي شارد منه. إيه، هاي الاكله اللي راح تجي يا ستار. شوف شوف، جي شارد مثل بس بسمع. إيه، اما الزلمه انا قلبك ايش جاي يسوي مو؟ شنو؟ قلبك؟ قلب حميمه. لا والله الله يساعدك. يلا قضيت، ما بقى شيء، 6 ايام ان شاء الله، 6 ايام، 6 ايام ونخلص. منها ما تخلص. ان شاء الله ان شاء الله، كل سنه وتعالين. ما شاء الله، هذا الريزو عليه سحب مو طبيعي، ما جاي يلحقون الله ان شاء الله. فقار فقار، شلون الريزو اليوم؟ عباس مفوق. يمكن احسن اكله وزعناها، يعني بساعه مشت، بساعه مشت. والتشريب ما دجاج، والتشريب مو ما لا. مثل الصاج وش اسمه، يعني هذا اسرع من شيء مشينا. تشريب مال الباكه. بس مو هذا، هذا اسرع، هذا اسرع. هذا اسرع. جاي اشوف انا هذا اسرع، العالم العالم ما ترغبه، العالم ترغبه. ايه العالم ترغبه. وياي اخر صينية شباب وراح يخلص. هاي اخر صينية وهاي اخر طاوله. مو عبوسي؟ ان شاء الله ايه. اخر طاولة وخلص. بس بعد كمية خير منه. شنو اليوم؟ ريزو نريد ناكل، اجانا علو شكو. اكثر اثنين 33%. اكثر اثنين، اما اكثر اثنين مظلومين بالموكب انا وكرار. شباب خلصنا توزيع، نريد نجربه طيب لو مو طيب. كرار اعطينا رايك بدون مجاملة. يلا بسم الله. قول انا قلت بكامل. شنو؟ والله طيب. لا والله. والله العظيم. خاف الصلصه طيبة بس. طيب لو مو طيب؟ دور. هذا الريزو. هذا. ها. والله كله طيب، التمن. عم غير مصطفى نفس اللحم. طيبة، نفس طيبة. تنظيف الشادر جاسم واقف عليهم. ها جاسم، جاسم ايش بيهم؟ يا اخي هذا موتته بالعباس. يا هو علوش. نشحتي؟ وعلى. يلا لهلك، يشتغل لو ما اشتغل يشتغل؟ عدل، لا بالعباس. ها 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 جاسم على راحته. اشتغل عدل. يشتغل لو ما يشتغل؟ يجي هنا بس يلعب عباس. لا نوديه هسه نوديه. قوم اشتغل يا علاوي، يلا نطفوا الشادر، يلا جايتنا زوار، يلا عيني. حطهم بالسيارة. هذولي لا عم هذول خدم تعبانين. قوم علاوي قوم. هذا الولد المناي. يلا شوف شوف يا عافية عم بس. علاوي خلصتوا هناك توزيع لو لا؟ خلصتوا؟ عاشتي. يلا علوش يلا، ما اريد قطف جقاير بالقاع، ما اريد. عجبتك؟ بعد اصيح؟ ما اريد قطف. بعد جاسم لو كافي. لا لا. صوت راح. طيب يجرون عليك. يلا عين. نظفوه تنظيف معدل. هاي نعمة الله، تاكلون شيلوه. ابو محمد البطل، ابو فلاح. اوه ساعدك. ايه. غير تقول لي بنتوزع، عاد اشوف الطعم. بس انا ادري بروحي ثاني، انا بروحي بعد ما ادري. عم تصير نايم. من 12 ونص. راسه موتني. على من 12 ونص. الله يساعدك. خوش بعد والحر هذا. بس انت زين على راحة الشمس بعد. إيه، مو على راحة الشمس عباس. حار حار. إيه. هاي الوقفة. غير هذا مشتغل الفرن. هذا دهيره. هذا مشتغل شاشون. دهيره دهيره. اي هذا الفرن بعد، وش اسمه فرن. ما شاء الله هذا مستوي ولا لا؟ ما شاء الله شباب. حار شوية حار. ايه يخبر والله يخبر، هذا بدون ما اروح. نشوف لنا واحد نضوقه هاي ونقول اعطينا الطريقة للنسوان. لا هيدا اعطيه الواحد اقول اعطينا رايك. روح. هاي شوف، خلينا نعطينا الطريقة للنسوان. النسوان عين الطريقة. هاي بس للفتيات. يلا. اول شيء هاي شنو هذا هذا؟ صلصة. اي بس المواد مالتها شنو؟ اي. كاتشب. اي. وحامض. حمود الطحين الاحمر. خوش كاتشب وحامض. اي. جميع حمضيات، يعني ما يعرفون هسه الحمضيات شنو. إيه. حجي. وهنا هاي يسويها شنكه صغيرونه، شوف هسه ايدي وشوف الشنكه ايش كبر، فصغيرونه كلش. سوينا هيك. تعال تعال. حطيت انا هنا تجي بالصلصه. ايه. بعدين انا هيك. إيه. هنا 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 هنا. انا ما اعرف الطريق. هاي تجيب الفرشة. لا جيب الفرشة. شوف. جديدة. جديدة. لا تخافن منها، لازم هاي مدهونه صينية. نعم. بدون باللحم، هذا اللحم شوف. لحم غنم؟ لحم غنم شوف شلون. خروج، لا نخليها هيك تنفصص. ما شاء الله. ايش مسلسله بالفرن بعد غير؟ هيك وتحطها بالفرن. بعد اكو طريقه. البنات عرفن الطريقة. لا لا بعد اكو بعد فكرة وراها. والله يا عمه هيك نتاخر. لا ما نتاخر. يلا. احنا هيك بالحكي نتاخر. اي صح. بس شنو؟ مو كملناها؟ ايه. هيك ندخل الفرن من تستوي لا بالصلصه. هم نتين. عيدها مرة ثانية بالصلصه. نعم. والف عافية. بدون مجاملة. فوق النهار. مو الشغلة. بدون مجاملة. الشغلة لا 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 بضميرك بضميرك. شنو اليوم؟ لا والله. بتيجي. وكل ذول الجهال، ذول الجهال ما يجاملون ابد، مجاملة ما عندهم. علوش. صار حكي شوي. ذوقها هي، ذوقها هي واللحم وطينا رايك بيها. عافية حياوي. حياوي ما كليت لحم، اكل لحم. اكلت. يلا علاوي، الله، بدون مجامله، شنو بشر، طيبة لو لا؟ الله عليك. والله واحد عراقي. تستحي منهم؟ لا والله. تستحي منهم مجامله؟ تعال تعال. تعال تعال، هذا صدق، هسه هذا ما يعرف. تعال ذوك عمو، اعطينا رايك بيها. موت. تموت؟ لا تموت عم، على راحتك. وانت تعطينا رايك بيها همه. موت. تستاهلون. حمودي. هذا علوش. إيه. اسمع شو يقول لك. واحد عراقي. واحد عراقي، ابو جاسم للبيتزا. الحسين والابكاز. يحفظكم، اريد الحسين يحفظكم. المعجنات. هذا التعب. حسن. والمعجنات صقر على قولة علوش، يعني كله حراره، ماكو راحه، ماكو، كله حراره. شباب، فرن وبخار ومن الصبح لليل واستمر. احنا في وينه؟ الله يساعدكم، والحسين يحفظكم ان شاء الله ويحفظ عوائلكم، وان شاء الله كل سنة على هذا المسير ابد ما تقطعون. حبيبي عشت حتى انجمع ويا حبيبي، شكرا يا حسين. اللهم صل على محمد وال محمد. شنو هاي صادق؟ هلا ابو خضير. شنو اليوم؟ ابويا طاطله ولبن الا مفول، علاج هذا علاج. يمتى تكملون؟ يمتى؟ هسه هاي هسه دقائق. هو ما يتاخر. لا ابويا هسه. ساعة، نص ساعة، اعطيني وقت. ابد. حتى اروح وارجع. ربع ساعة. حتى اروح ادش ربع اروح ساعة اكمل ويا وجهي. بنته. ربع الا ساعة؟ مفول. شنو اليوم يونس؟ والله هلا قبال عينك تشوف زاد ابو عبد الله. اي خير من الله، اللهم صل على محمد وآل. يلا قلب، شو ثاني يونس؟ ثانيا بس الشيره تكمل. والله وان شاء الله. يعني الشيرة الا وياها. لازم الشيره. الا شير ابوي. يلا عم، انتم طاطلي، انتم شنو هاي الوجوه المنورة؟ شنو هاي؟ خضير معدل. خدام براسكم 60. بدوره. ترتيب ونظافة، معدلين. الله يحفظك عمي، انت مسوي صينيتين صينيتين، صينية للخدم وصينيه للزوار. شنو هاي؟ ماكو، خلي الزوار تاكل. خده يسبح ويجي ياكل. هاي. بس هاي. صينية للزوار وصينيه للخدم. ايه هي هاي. بعد سطين سووا سطين مال لبن. ما تويش والله ما تويش، صاير شياكل. انا ادري. من الساعة بالوحدة انا وين؟ على الدرج. اي. استوني سبحت وكملت. سويت. فانتهت. وثقتك وثقتك. يلا. تونا نكمل، يلا مشينا. العلاج.